الصحراء الغربية إقليم يمتد على ساحل المحيط الأطلسي، تبلغ مساحته 266 ألف كيلومتر مربع، يضم ثروات طبيعية هائلة من الفوسفات والحديد واليورانيوم والذهب، مع توقعات بوجود النفط والغاز، إضافة إلى الثروة السمكية وإمكانات توليد الطاقة المتجددة. تصنفه الأمم المتحدة ضمن الأقاليم غير المتمتعة بالحكم الذاتي. المغرب يعتبره جزءاً لا يتجزأ من أراضيه التاريخية ويطلق عليه اسم الصحراء المغربية، بينما تصفه جبهة البوليساريو بالجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية، وفي الماضي كان يعرف بالصحراء الإسبانية. هذا الإقليم يشهد واحداً من أطول النزاعات في أفريقيا. فما قصة الصحراء الغربية التي يتنازع عليها المغرب وجبهة بوليساريو منذ 50 عاماً؟ عام 1884 عقدت القوى الأوروبية مؤتمر برلين الذي وضع قواعد تقسيم أفريقيا بين الدول الاستعمارية. في العام نفسه استغلت إسبانيا هذا المناخ الاستعماري وأعلنت احتلال الصحراء الغربية التي أصبحت لاحقا محافظة إسبانية. ظل الإقليم لعقود تحت الاستعمار الإسباني، ومع استقلال المغرب عن فرنسا عام 1956 ثم استقلال موريتانيا عام 1960 بدأت الدولتان بالمطالبة بالسيادة على الإقليم. وفي عام 1963 أدرجت الأمم المتحدة الصحراء الغربية ضمن الأقاليم غير المتمتعة بالحكم الذاتي، وبعد عامين دعت إلى إنهاء الاستعمار الإسباني، لكن إسبانيا لم تنسحب بسبب مصالح سياسية واقتصادية. وفي بداية السبعينيات وتحديدا في عام 1973 تأسست الجبهة الشعبية لتحرير الساقية الحمراء ووادي الذهب المعروفة بالبوليساريو. قدمت الجبهة نفسها كحركة تحرر صحراوية، وبدأت مقاومة مسلحة ضد الوجود الإسباني في الإقليم، مطالبة بالاستقلال الكامل. في تلك الفترة كانت إسبانيا تمر بمرحلة انتقالية صعبة من مرض الجنرال فرانشيسكو فرانكو وعدم قدرتها على التعامل مع تمرد المسلحين الصحراويين إلى مطالب المغرب وموريتانيا بالسيادة على الإقليم. أدت هذه الضغوط الداخلية والخارجية إلى اضطرار الحكومة الإسبانية إلى اتخاذ قرار الرحيل عن الصحراء الغربية. وعام 1974 أعلنت إسبانيا عن نيتها تنظيم استفتاء لتقرير مصير الشعب الصحراوي. إعلان إسبانيا عن إجراء استفتاء لتقرير المصير لم يعجب المغرب، فلجأ إلى محكمة العدل الدولية لإثبات حقوقه الشرعية في الإقليم، وكذلك موريتانيا. وفي أكتوبر تشرين الأول من عام 1975 أصدرت محكمة العدل الدولية رأيها الاستشاري، والذي خلص إلى أن الوثائق والمعلومات التي قدمت لها لا تثبت أي رابط لسيادة إقليمية بين الصحراء الغربية والمغرب أو موريتانيا، وإنها لم تجد أي رابطة قانونية تحول دون تطبيق مبدأ استفتاء تقرير المصير للشعب الصحراوي وفق مبادئ الأمم المتحدة. بعد صدور القرار دعا العاهل المغربي الحسن الثاني إلى المسيرة الخضراء، تظاهرة شعبية للضغط على الإدارة الإسبانية في الإقليم. غدا إن شاء الله ستخترق الحدود، غدا إن شاء الله ستنطلق المسيرة، غدا إن شاء الله ستطؤون أرضا من أراضيكم. خرج 350 ألف مغربي إلى الشوارع تلبية لنداء الملك، وسمح لعدد قليل منهم بعبور حدود الصحراء الغربية كتعبير رمزي. عجلت المسيرة الخضراء بالمفاوضات، وفي 14 من نوفمبر تشرين الثاني من عام 1975 تم توقيع اتفاق مدريد الثلاثي الذي أنهى الوجود الإسباني وقسم الإقليم بين المغرب وموريتانيا. حصل المغرب على ثلثيه في الشمال، بينما حصلت موريتانيا على الجزء الجنوبي من الإقليم، مع احتفاظ إسبانيا باستثماراتها في الفوسفات. لكن جبهة البوليساريو رفضت هذا التقسيم، وأعلنت في فبراير شباط من عام 1976 قيام الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية.
بدأت الجبهة بدعم من الجزائر وليبيا هجمات مسلحة ضد القوات المغربية والموريتانية. دفعت الهجمات آلاف المدنيين الصحراويين للنزوح عن ديارهم. لجأ جزء منهم إلى مناطق صحراوية قاسية، فيما توجه آلاف آخرون نحو الجزائر، حيث يعيشون إلى اليوم في مخيمات بمنطقة تندوف الحدودية. وفي عام 1979 ومع الانقلاب العسكري والأزمة الاقتصادية التي ضربت موريتانيا، تخلت نواكشوط عن مطالبها في الصحراء الغربية، وقعت اتفاق سلام مع البوليساريو وسلمت لها الجزء الجنوبي من الإقليم، لتبقى المواجهة بعدها بين الجبهة والمغرب فقط. على إثر ذلك أعلن المغرب عن ضمه للمنطقة الجنوبية من الصحراء الغربية، وشرع منذ بداية الثمانينيات في بناء جدار رملي يفصل من الشمال إلى الجنوب بين مناطق سيطرته التي تشكل 80% من الإقليم والمناطق التي تسيطر عليها الجبهة شرق الجدار. الجدار الذي يطلق عليه المغرب اسم جدار الدفاع، بينما تصفه جبهة البوليساريو بجدار العار، زرع حوله 10 ملايين لغم مضاد للأفراد. وبعد 16 عاما من الحرب المفتوحة بين المغرب وجبهة البوليساريو، تم التوصل في سبتمبر أيلول من عام 1991 إلى وقف لإطلاق النار برعاية الأمم المتحدة، وأنشئت بعثة المونورسو الأممية بهدف تنظيم استفتاء لم ينفذ بسبب خلاف حول تحديد هوية من يحق لهم التصويت. بعد وفاة الملك الحسن الثاني، تولى العرش نجله محمد السادس، الذي أعلن في عام 2001 رفض بلاده لإجراء استفتاء لتقرير المصير في الصحراء الغربية. وفي عام 2003 اقترحت الأمم المتحدة الحكم الذاتي لمدة 5 سنوات يتبعها استفتاء للشعب الصحراوي. ثم قدم المغرب عام 2007 مبادرة الحكم الذاتي تحت سيادته، والتي رفضتها جبهة البوليساريو المدعومة من الجزائر. لعبت الجزائر دورا بارزا في دعم هذا الملف. تقول إنها تدعم حق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره وفق قرارات الأمم المتحدة، مثلما تدعم حركات التحرر في أفريقيا والعالم، وتتهم الرباط بالسعي للتوسع وتهديد أمنها. أما المغرب فيقول إن الجزائر هي التي صنعت البوليساريو بهدف إنشاء كيان موال لها على الحدود مع المغرب من أجل إضعافه. بعد سنوات من الجمود، عاد الملف إلى الواجهة الدولية نهاية عام 2020، حينما اعترفت الولايات المتحدة في عهد الرئيس دونالد ترامب بسيادة المغرب على الصحراء الغربية. جاء الاعتراف الأمريكي بالتزامن مع اتفاق تطبيع العلاقات بين المغرب وإسرائيل ضمن ما عرف بالاتفاقيات الإبراهيمية. شجع الموقف الأمريكي دولاً أوروبية مثل فرنسا وإسبانيا على الميل الصريح إلى الطرح المغربي لحل النزاع، ومع ذلك لم يكن التقدم في صالح المغرب وحده. ففي عام 2024 حصلت جبهة البوليساريو على حكم قضائي من محكمة العدل الأوروبية. اعتبر الحكم أن المفوضية الأوروبية انتهكت حق الشعب الصحراوي في تقرير المصير عندما وقعت اتفاقيات تجارية مع المغرب تشمل موارد الإقليم. وفي عام 2025 افتتح فصل جديد في قضية الصحراء الغربية، بعدما تبنى مجلس الأمن الدولي مقاربة الحكم الذاتي التي يطرحها المغرب كإطار واقعي لحل النزاع. مبادرة تتمثل في منح سكان الصحراء الغربية صلاحيات في تسيير شؤونهم محلياً، مع بقاء السيادة بكل تفاصيلها من خلال العلم والعملة والجيش والسياسة الخارجية بيد المغرب. وبين رفض جبهة البوليساريو لهذا الطرح وإصرارها على حق تقرير المصير وتصويت مجلس الأمن، يبقى المشهد مفتوحاً على احتمالات كثيرة. هل سيقود هذا المسار إلى حل سياسي ينهي نزاعاً امتد 50 عاماً، أم أن ملف الصحراء الغربية سيظل أحد أطول نزاعات تقرير المصير العالقة في العالم؟